بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في تتمة الدروس ديال الأناليز سيمي كوندكتور. ودابا من بعد ما شفنا سيت إكزيرسيس غنوصلنا لإكزيرسيس نيميرو 8. دونك هاد الإكزيرسيس شوية طالع في النيفو كيبغي شوية الكونسونطراسيون، مي هذا حتى هو لقيتو في واحد الإكزامان فان دو موديل غنخدمو معاكم باش نفهمو مزيان. Donc pour le montage suivant, on a deux résistances R1 et R2. Voilà les valeurs de R1 égale 10 kΩ, R2 égale 100 kΩ. On a deux diodes, V diode D1 ou diode D2. Tension du diode est 0,6. Voilà la tension de E, 5 volts. D'abord on voit la question. Déterminer l'état des diodes et calculer les valeurs de tension VT1, VT2 et VS dans chaque des cas suivants. Donc هاد V1 و V2 عندنا واحد الربع ديال الحالات، مرة كيساوي 0,0 مرة 0,5 مرة 5,0 مرة 5,5. عندنا ربع ديال الحالات 0,0 5,0 0,5 5,5 كل مرة، وغادي نشوفو كل حالة غادي نشوفو فيها ليطا ديال الديود واش باسون ولا بلوكي، وغادي نشوفو فيها لا فالور دو VS طونسيون ديال R2. دونك أول حاجة حنا ما غاديش نعرفو بالنسبة للطونسيون واش باسون ولا بلوكي، مي غنديرو اون سيبوزون لي ديود اي بلوكي. إلا افترضنا أن هاد الديورات هادو راهم بلوكي، كيفاش غتولي عندنا كيفاش غيولي عندنا السيركوي؟ باغ اكزومبل غادي نموديفي، غتولي عندي هادي هي R1. دونك إلا كان عندي لي ديود بلوكي T1 بلوكي غادي يولي كوم انتيريبتور اوفير كندير V1، وهادي هي V2، وهادي لا ريزيستونس R2 طونسيون VS اي R1 E. فوالا هذا هو السير بالنسبة لهذا الجينيراتور. تقريبا بحال ما غير حنا موديفينا الشيما باش يوضح لينا مزيان. دونك لا سيبوزينا بزاف هادي في تي 1 وهادي في تي 2. دونك هو بغا كالكيلي لي فالور لي طونسيون في تي 1 و في تي 2. تري بيان. دونك بغيت نكالكيلي هاد في تي 1 و في تي 2 غادي ندير لوا دي مال. اون في 1 بليس في تي 1 plus IR1 égale E. Maintenant, nous avons VT1 égale quoi? Égale E moins IR1 moins V1. Très bien. E, on a la valeur de 5 volts. V1, راه في الحالات فاش غادي نمثلو مرة 0 فولت مرة 5 فولت. مي IR1 خاصني نكالكيليها. فوالا. دونك IR1 égale quoi? Égale E fois la résistance R1 على R1 plus la résistance R2. غنخرج الديفيزور و طونسيون لأن عندي دو ريزيستونس اون سيري. دونك غادي ندير الكالكيل ونشوفها شحال كتخرج ليا. قلنا 5 fois la résistance R1 la valeur ديالها هي 10 كيلو على 10 plus R2 اللي هي 100 كيلو. دونك égal 0,45 فولت. انا عندي كيلو مع الكيلو غنسامبليفيه غتبقى ليا فولت ماشي ميلو فولت. واضح؟ دونك دابا خرج طونسيون R1. دونك في تي 1 كتساوي ليا او اللي هي 5 ناقص 0.45 هي 4.55. دونك 4.55 ناقص في 1. واضح؟ او راه هي 5 ناقص R1 0.45 غتبقى ليا 4.55 ناقص في 1. ودابا بقيت ليكواسيون ديال في تي 1. تري بيان. نفس الشيء بالنسبه لفي تي 2 حتى هي غندير هاد المايل هادي المايل الكبيره وغادي نشوفها اش غادي تخرج ليا. عندنا في 2 بلس في تي 2 بلس اي ار 1 ايغال او. حنا بغينا في تي 2 راه كتساوي ليا او موان اي ار 1 موان في 2. او راه هي 5 و R2 ديجا خرجناها، دونك تبقى ليا كذلك 4.55 ناقص في 2.
طري بيان. دونك هاد ليكواسيون هادو هما اللي غادي نخدم بيهم في هاد الحالات بربعة. غادي نعاود نكتبهم هنايا باش يبقاو عندي في تي 1 كيساوي 4.55 ناقص في 1 في 2 في تي 2 كيساوي 4.55 ناقص في 2. فوالا. دونك دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو بهم. غادي نشوفو السؤال شنو مطلوب ديتيرمين ليطا دي ديود. غادي نشوفو لي ديود واش باسون ولا بلوكي، وغنكالكيليو الكالكيلي فالو طونسيون. غادي نكالكيليو في تي 1 و في تي 2 لحقاش الا بغينا نكالكيليهم في هاد ليكواسيون هادي غادي يخصونا في 1. هاد في 1 غادي نعوضوها بهاد الحالات اللي غادي يعطيونا. كالكيلي في تي 1 في 2 و في اس دون لي كا سويفون في 0 في 1 كتساوي 0 و في 2 كتساوي 0. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية في 1 5 فولت في 2 0 فولت. الحالة الثالثة في 1 0 فولت في 2 5 فولت. الحالة الرابعة في 1 5 فولت في 2 5 فولت، يعني 0 0 5 0 0 5 5 5. دابا غادي نشوفو بروميير كا. On a V1 égale 0 et V2 égale 0. Très bien. Donc VT1 شنو غادي نلقاوها هي 4.55 ناقص V1 نعوضوها بزيرو كتساوي ليا 4.55 supérieur 0,6. Donc la diode D1 est passant. Très bien. Mais VT2 égale 4.55 ناقص V2 اللي هي كذلك 0 كتساوي 4.55 supérieur 0,6. Donc diode D2 est passant. Donc في الحالة الأولى ليطا ديال الديود لقيناهم باسون. دونك غادي نموديفي الشيما، نعاود نرسمها 1 ستونس R2 هادي في اس. إلا لقيناهم باسون هنا لكم ان انتيريبتور اوفير كوم ان انتيريبتور فيرمي باردون لأنهم كيدوزو هنا الكورون. دونك دابا غادي تكون ليا هادي هي في تي 2 هادي هي في تي 1. تري بيان. دونك كالكلينا في تي 1 وكالكلينا في تي 2. شنو باقي لينا هو اللي قالك في تي 1 في تي 2 اي في اس. في اس دونك فهاد الشيما في اس شنو كتبان لكم؟ في اس راه هي لو طونسيون ديال الديود دي 2 علاش انهم اون باراليل دونك عندهم لو ميم طونسيون. دونك في اس تيغال في دي 2. دونك في اس تيغال في دي 2 الطونسيون ديال الديود شحال اللي هي 0,6 فولت. دونك الحاله الاولى ساليناها خرجنا ليطا ديال الديود لقيناهم باسون وخرجنا في دي 1 وفي دي 2 لقيناهم 4.55 لكل واحد. ليطا ديال الديود لقيناهم باسون وفي اس لقينا 0,6. دابا غادي نشوفو دوزيام كا. إلا كانت عندي V1 كتساوي 5 فولت و V2 كتساوي 0 فولت. VT اش غنلقاو؟ غنخدم دائما بهاد ليكواسيون 4,55 موان V1 اللي غادي نعوضها 5 فولت كتساوي ليا موان 0,5 انفيريور 0,6. دونك diode est bloqué. Très bien. Mais V2 égale 4,55 moins V2 اللي هي 0 égale 4,55 supérieur 0,6. Donc diode est passant. واضح. دونك diode دي لقيناه بلوكي و diode دي 2 ليطا ديالو لقيناه باسون. تري بيان. إلا جيت ثاني نموديفي الشيما باش الشيما باش كنموديفيها باش تبان ليا في اس شحال كتساوي. دونك ديود دي 1 لقيتو بلوكي ها هو هادي في 2 وبالنسبه لهادي في دي 2 لان داخل فيها ديال الديود وداخل فيها الطونسيون. ديجا حسبناها في هاد ليكواسيون هادي. غتبقى لي هنايا الريزيستونس R2. دونك هادي هي في اس. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا عندي في اس راه هي في تي 2 علاش لانهم اون باراليل عندهم لو ميم طونسيون. بالنسبه للفي 1 راه كوم انتيريبتور اوفير يعني هذا كامل غادي تنيغليجا غادي تبقى ليا غير هذا في اس كيساوي في تي 2 يساوي 0,6 فولت.
دونك خرج ليطا الاولى خرج ليطا الثانيه. دابا غادي نشوفوا ليطا الثالثه. دونك غادي نقول ليكواسيون اللي دائما غادي نبقى نخدم بهم. عندي VT1 égale 4,55 moins V1 et VT2 égale 4,55 moins V2. Donc d'abord قلنا غنخدمو troisième cas. troisième cas شنو فيها V1 كيساوي 0 فولت و V2 كيساوي 5 فولت. V1 كيساوي 0 فولت et V2 كيساوي 5 فولت. Très bien. Donc دائما كنجي كنعوض في ليكواسيون اللي عندي. On a VT1 égale 4,55 moins 0 volt égale 4,55, c'est période 0,6. Donc diode D1 est passant. Mais VT2 égale 4,55 moins V2 اللي هي 5 égale moins 0,5 inférieur 0,6. Donc D2 est bloqué. واضح؟ إلا جيت نموديفي الشيما باش يبان ليا في اس شحال كيساوي. دونك لقينا في تي ان باسون في تي دو لهذا في دو. باغ اكزومبل هذا في تي ان باردون. دونك هذه هي ار، هذا لا ماس، هذا او، هذا ار ان ار دو في اس في ار دو. واضح؟ دونك في هاد الحالة هذا الديود في دو لقيناه بلوكي، يعني كوم انتريبتور اوفير. دونك هذا غادي يتنيجليجا. اش غادي يبقى لي؟ غادي تبقى لي هاد الريزيستونس اون باراليل مع الطونسيون في ديال ديود دي ان. واضح؟ دونك في اس كيساوي في دي ان كيساوي 0.6. الطونسيون ديال الديود راه هي 0.6 فولت. دونك الحالة الثالثة لقينا الديود 1 باسون، ديود 2 بلوكي، و في اس كذلك لقيناها 0.6. دونك دابا غادي نشوفو الحالة الأخيرة اللي هي 5 فولت. كاتريام كا V1 égale 5 volts et V2 égale 5 volts. Très bien. غادي نعوض بليكواسيون ديالهم. VT1 هي 4,55 moins V1 اللي هي 4,55 moins 5 égale moins 0,5 inférieur 0,6. Donc diode 1 est bloqué. نتابعو مزيان مع التمرين ونركزو معاه. هو راه ساهل، راك شتو غير الحالة الأولى بقينا كنعاودو فيها، كنعاودو غير بلي فالور ديال في 1 و في 2. مي هذا لقيتو في ليكزامان فان دو موديل، ركزو ليه راه يقدر يتحط ليكم. كذلك غادي نعوض في تي 2 تيغال 4,55 موان في 2 اللي هي 4,55 موان 5 كذلك موان 0,5 انفيريور 0,6 implique D1 est bloqué. دونك ليطا ديال الديود لقيناهم بجوجهم بلوكي. دونك غادي نرسم شيما باش نلقى في اس. هذه هي ار 1 وهذه هي ار 2. دونك لقيناهم بلوكي. انتريبتور اوفير كوم انتريبتور اوفير. هذه في 2 كذلك في 1 وهذه في 2. دونك هادشي راه ساهل بزاف، غير واحد خاص يركز شويه باش يفهم. دونك الا لقينا هذا عنده واحد السيركوي اوفير، دونك غادي تنيجليجا. هادي هي اوفير غادي تنيجليجا. دونك غتبقى ليا المونتاج غادي يبقى ليا فيه جينيراتور او و دو ريزيستونس اون باراليل، وهادي اي ار 1. دونك باش نخرج في اس شنو غندير؟ في اس كيساوي ليا او فوا لا ريزيستونس ار 2 على لا سوم ريزيستونس ار 2 بلس لا ريزيستونس ار 1. دونك ن في اس ما عنديش شي طونسيون اون باراليل معاه باش نخرجو، غادي نخرجو بديفيزور تو طونسيون. اون دو ريزيستونس اون سيري وعندنا جينيراتور. دونك او ديجا عندنا في لي دوني او كتساوي 5 فولت فوا لا ريزيستونس ار 2. ريزيستونس ار 2 راه هي 100 اوم على لا سوماسيون 100 اوم زائد 100 كيلو على 100 كيلو بلس 10 كيلو.
دونك ار دو شحال كتساوي هي 100 فوالا 100 بلس 10 دونك 500 على 110 500 على 110 اللي هي 4.54 دونك تساوي 4.54 فولت. هذه هي في اس. دونك دائما في اس كنلقاو 0.6 مي دابا لقيناه 4.54 واضح. دونك دابا غنكونو انتهينا من هاد التمرين لان خرجنا ليطا ديال الديود او في اس في ربعة الحالات كاملين. الحاله الاولى 00 والحاله الثانيه 50 والحاله الثالثه 05 والحاله الرابعه 55. دونك غادي نشوفو نعاودو نذكرو بليكزارسيس بالزربه. بالنسبه هذا هو المونطاج. عندنا دو ديود اون باراليل ديود دي 1 وديود دي 2. عندي ريزيستونس ار 1 وريزيستونس ار 2. عطينا لي فالور او كيساوي 5 فولت، ار 1 10 كيلو اوم، ار 2 100 كيلو اوم. طونسيون ديال الديود راه معروفه 0.6. دونك هنا ديتيرميني ليطا ديال الديود. ديتيرميني ليطا ديال الديود يعني يقول لي واش باسون ولا بلوكي. يكالكلي لي فالور دي طونسيون في تي 1 و في تي 2 و في اس. نكالكليو في تي 1 في تي 2 و في اس. في هاد الحالات بربعه. الحاله الاولى 0 عطينا في 1 0 عطينا في 2 0. دونك حنا باش نعرفوهم غادي نسيبوزيو الديود بلوكي. غادي يولي لكم الانتيريبتور اوفير. دونك غادي تنيغليجيو وغادي نبقاو ندير غير هادو. فوالا ملي غادي تنيغليجيو غادي ندير اللوا ضمايل ديالي. يعني في 1 بلس في تي 1 بلس اي ار 1 كتساوي لي او. انا علاش كنقلب على الطونسيون ديال الديود في دي 1. ها هي غادي نخرجها. في دي 1 كتساوي لي او موان اي ار 1 موان في 1. دونك في 1 راه ديجا عطينا ليا في هاد الحالات بربعه ما عنديش فيهم مشكل. او كذلك ديجا عطينا ليا في لي دوني ما عنديش فيهم مشكل. بقات عندي اي ار 1. اي ار 1 غادي نخرجها بديفيزور دو طونسيون لان هادي دو ريزيستونس اون سيري. فوالا او كتساوي او فو ار 1 على لا سوماسيون ديالهم بقات 0.45. غادي نعوضها. في تي 1 كتساوي 5 موان 0.45 كتخرج لي 40.55 موان في 1. دونك هادي هي ليكواسيون الاولى. ميم شوز بارابور ديود دي 2. دونك كتولي لي هادي هي لو كان هادي هي المعادله ديالي. هادو بجوج هما اللي غادي نخدم بهم في هاد الحالات بربعه. دونك بروميير كا عندي في 1 0 في 2 0 0 0. غادي نعوضهم. في دي 1 كتساوي 4.55 ناقص 0 وهذه في 2 4.55 ناقص 0. لقيتهم 4.55 سي بيريود طونسيون دو سي ديال الديود اللي هي 0.6. دونك الديود كي غادي يكونوا باسون. دونك ها ليطا ديال الديود خرجناها وخرجنا في دي 1 في دي 2. شنو بقى لينا؟ في اس. تري بيان. دونك في اس لقيناه راه اون باراليل مع لي ديود. وواحد فيهم سوا هذا سوا هذا راهم ثلاثه اون باراليل. دونك الا كانوا لي طونسيون اون باراليل لي كومبوزون اون باراليل سيكون عندهم الميم طونسيون بحال كيف ما شفنا في الموديل ديال كورون كونتيني. راه قلت لكم الموديل كورون كونتيني راه هو لا باز. كنبقاو دائما نخدموا بالواد مايل ديفيزور دو كورون ديفيزور دو طونسيون. دائما الا شديتو لا باز راه ديال كورون كونتيني راه هذا الموديل ديال سيمي كونديكتور ما تحصلوش فيه وما غاديش تصيبوا فيه شي مشاكل. دونك لقيت في اس اللي هي 0.6. نفس الشيء بالنسبه للدوزيام كا هي 5 0. كذلك عوضت في المعادلات لقيت واحد بلوكي واحد باسون في اس كذلك 0.6. بالنسبه هنايا الحاله الثالثه كانت عندي هنايا 0.5 كذلك عوضت لقيت. اذا داكشي راه ولا واضح. ان فوا كتخرج الحاله الاولى كيبقى غير كتعوض حتى كتلقى ليطا كتلقى في دي 1 وفي دي 2 هو ليطا ديال الديود وكتلقى في اس. دونك لكي لا أطل عليكم نتوقف عن الحديث لكم فيما بعد ولذلك الحين أستودعكم الله تعالى ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.